السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد. هنتكلم ان شاء الله عن طريقه عمل تاثير الدبل اكسبوجر، وهو التاثير ده على الصور والفيديوهات في كل برامج ادوبي. هنبدا بفوتوشوب والاستريتور. عشان نعمل التاثير ده لازم يكون عندنا صوره الخلفيه بتاعتها بيضة. لو ما عندكش صوره او الصوره بتاعتك الخلفيه بتاعتها مش بيضة، تقدر تغير الخلفيه باي طريقه انت عارفها وتحط بدلها خلفيه بيضة. طيب احنا هنشتغل على الصوره ديت. نلاحظ ان الخلفيه بتاعتها بيضة، ويفضل ان يكون فيها اجزاء سوداء كتير عشان التاثير يظهر بشكل اكبر. طيب اول حاجه هنعملها هنضغط هنا، نشيل القفل ده، بعدين نروح نجيب الصور بتاعتنا، نضغط open ونجيب الصور بتاعتنا اللي احنا هنعمل منها الدبل اكسبوجر. وهما الثلاث صور دول هسيب لك كل الصور دي في الديسكريبشن تحت الفيديو. هنفتح الثلاث صور دول كده، وهناخد كل صورة منهم ونحطهم في البروجكت بتاعنا. بعدين هنغير الحجم بتاعهم، نصغرهم شوية. فمثلا احنا عايزين نخلي الشارع ده او صورة الشارع ده تبقى ظاهرة على التيشيرت ده من هنا. هنكبر الصورة تاني، نرجعها زي ما كانت، نخليها على قد التيشيرت او الشخص ده، ومثلا هنخليها هنا كده. بعدين نضغط كي او انتر. بعد كده كل اللي احنا هنعمله هنروح على نورمال او هنروح على البلند مود من هنا كده، ومن نورمال هنخليه لايتن او سكرين على حسب ما انت عايزه. كل صورة بتختلف منها، فالصورة دي مناسب لها لايتن اكتر، في صور بيبقى مناسب لها السكرين اكتر، فده على حسب الصورة وعلى حسب برضو اختيارك. فانا هنا أنا شايف ان لايتن مناسبة اكتر للصورة ديت، فهختار لايتن وهحركها كده بحيث تظهر من هنا كده. ممكن اكبرها شوية. وبرضه مش عايزها تظهر من فوق هنا كده، فهروح اعمل ماسك واختار البرش والون من هنا كده باللون الاسود على الماسك. نتاكد ان احنا بنلون على الماسك بالفرشاه ونشيل كده. طيب وعايزين برضه الصوره ديت اللي هي اللي فوق دي تبقى موجوده على الشعر، فهنحطها هنا كده برضه على الشعر. نغير البلند مود نخليه لايتن او سكرين، فهنا برضه لايتن افضل. نخليها هنا كده مثلا، ممكن نكبرها شويه كده اظن مناسب. وبرضو عايزين نخلي صورة الشجر ده تبقى على الوش من هنا كده، فهنحطها برضو ونختار من نورمال نخليها سكرين او لايتن. فبرضو هنا الصورة دي مناسب لها لايتن اكتر. وبكده بقى عندنا التأثير بكل سهولة في برنامج فوتوشوب. طيب هنحاول نطبق التأثير ده برضو على الفيديوهات، وهنبدأ بأفتر افكتس، والنتيجة بتاعتنا هتبقى الفيديو ده. شوفوه كده. كالعادة برضو هنعمل امبورت للميديا. هسيب لكم برضو الثلاث فيديوهات اللي انا اخترتهم دول اللي هنعمل منهم الدبل اكسبوجر. هنعمل امبورت كالعادة للفيديوهات ديت، وبعدين هنعمل نيو كومبوزيشن من اول فيديو اللي هو ده. بعدين هنروح على افكت كلر كوركشن، ومن كلر كوركشن هنختار اكسبوجر. هتطلع لك النافذة دي من هنا كده، وهتلاقي مكتوب هنا اكسبوجر اللي هو الافكت. هتزوده كده لغاية ما تلاقي الخلفية بيضاء. يفضل برضو تكون الخلفية مايلة للبياض عشان تعرف تزود الاكسبوجر ده وتخلي الخلفية بيضاء. طيب هنزودها كده شوية، يعني اظن كده كويس. كده الخلفية كلها بيضة. لو كنا ناقصينها تلاقي الخلفية مايلة للون الرمادي، فاحنا بنزودها عشان الخلفية تبقى بيضة. بعد كده نروح ناخد الفيديوهات التانية. الفيديو ده مثلا هنحطه كده فوق الفيديو اللي تحت ده، هتلاقيه ظاهر بالشكل ده كده. هتروح برضو على المود، لو ما كانتش موجودة بتضغط هنا، لو كانت كده بتضغط هنا عشان ترجع تاني. هتروح على المود من هنا، هتخليه لايتن او سكرين زي ما قلنا. هنا لايتن افضل برضو. بعدين هنروح على الفيديو التاني ونعمل له امبورت برضو ونحطه فوق هنا كده، وهنا برضو هنخليها لايتن او سكرين. فهنجرب سكرين، لا سكرين مش حلوه، خليها لايتن افضل. وبس كده، يعني الموضوع بسيط. ونرجع تاني للصور، وهنصمم الصورة ديت على ادوبي إلستريتور. اول حاجه هتنشئ نيو فايل. هنضطر انك تضغط هنا كده بابعاد الصوره الاصليه بتاعتك. فمثلا انا عندي الصوره ديت ابعادها 600 بكسل في 600 بكسل، فهنختار من هنا 600 في 600 ونختار من هنا بكسل، بعدين نضغط كرييت. فهنا اتفتح عندنا الفايل بتاعنا اللي هو 600 بكسل في 600 بكسل على حسب الصوره بتاعتنا. هنروح على فايل، بعدين هنروح على بليس ونختار الثلاث صور بتوعنا. ثلاث صور اهم. هسيب لكم برضو زي ما قلت كل الصور دي في الديسكريبشن. بعدين هنضغط هنا مره مرتين كمان. طيب هنروح على اللايرز ونخفي الصورتين اللي فوق. بعدين نحط الصورة دي في المكان صح كده، مكانها ظبط. هنظهر الصورة الأولى ونغير حجمها على حسب المكان. فأنا مثلا عايز أحطها برضو على التيشيرت ده كده، وهكبر حجمها برضو شوية. وبعد كده هنروح على الصورة من هنا كده، نختار امبيد. بعد كده هنروح على الاوباسيتي من نورمال او البلند مود، برضو كالعادة هنخليه لايتن او سكرين. لايتن هنا كويسة، لو خليناها سكرين لا، بالنسبة لي لايتن افضل. طيب نلاحظ ان الصورة من هنا تحت ظاهرة تحت زيادة، فكل اللي احنا هنعمله هنروح على فيو ونختار تيرم فيو.
بعد كده مش عايزين الصورة تظهر من هنا في الوش من فوق هنا كده، فهنروح نعمل ماسك. هنروح على ويندو، ننزل تحت كده ونختار ترانسبيرنسي، نفتحها كده هتلاقيها فتحت عندنا كده. بعدين نعمل مربع على حسب الصورة بتاعتنا. فالمربع هنعمله كده فوق الصورة بتاعتنا بالظبط، ونخلي اللون ده جريدينت من الابيض للاسود. فهنفتح الجريدينت كده ونخليه 90 بحيث ان الاسود من فوق مش هيظهر والابيض تحت هيظهر. بعدين هنحدد المربع اللي احنا عملناه والصورة بتاعتنا من على اللايرز كده، نضغط كنترول ونحددهم هما الاثنين. بعدين نفتح ترانسبيرنسي تاني اللي احنا فتحناها من على ويندو، نضغط كده نعمل ميك ماسك، هتلاقي الصورة ظهرت بالشكل ده كده. ممكن تعدل برضو على الماسك اللي احنا عملناه عن طريق انك تروح على اداة الجريدينت كده وتروح على الماسك اللي احنا عملناه، تضغط عليه من هنا كده وتعدل في الماسك اللي احنا عملناه ده. ممكن تنزل كده الاسود لتحت شوية بحيث يظهر لغاية هنا، ممكن تطلعه لفوق بحيث يظهر لفوق. انا هختار كده. بعدين هنظهر الصورة بتاعتنا التانية اللي احنا فتحناها، الصورة ديت، وهنعدل حجمها برضو، خليه مثلا عند الشعر بالشكل ده كده مثلا. وبرضو هنروح نعمل embed ونروح على الاوباسيتي نختار من نورمال، هنخليها لايتن او سكرين. لا سكرين مش حلو، لايتن افضل. طيب كده لايتن كويس. برضو هنعمل ماسك، نروح نعمل مربع، نعمل مربع كده ونخليه لونه جريدينت من الابيض للاسود ونخلي الاسود تحت. فهنروح على الجريدينت كده ونختار من 90 هنخليها -90 كده، الاسود بقى تحت. بعدين هنختار الصورتين برضو من هنا، نضغط هنا ونضغط هنا واحنا ضاغطين كنترول. بعدين نروح تاني على ترانسبيرنسي ونضغط ميك ماسك، وبرضو هنعدل في الماسك ده، هنطلع الاسود كده فوق شويه. وبس كده بقت عندنا الصوره ديت بكل سهوله على ادوبي إليستريتور. بعد كده هنعمل الفيديو ده على ادوبي بريمير. طيب ده الفيديو الأساسي، ويفضل برضو أو لازم يكون الفيديو ده أبيض وأسود، أو يكون فيديو عادي جدا بس الخلفية بتاعته بيضة زي فوتوشوب. فالفيديو ده أبيض وأسود كده هنسحبه ونعمل منه سيكونس جديد. ففيديو طبيعي جدا مفيهوش أي حاجة. فهنزين نطول المدة بتاعته، فهناخد منه كذا كوبي كده، أخدنا منه كذا نسخة كده. كل اللي احنا هنعمله برضو هنروح نعمل امبورت أو نجيب الفيديو اللي احنا عايزين نعمل منه الدبل اكسبوجر. فمثلا أنا اخترت الفيديو ده، هناخده برضو نسحبه ونحطه كده فوق، وبرضه هناخد منه اكتر من كوبي مثلا كده. وكل اللي احنا هنعمله هناخد الفيديوهات ديت او الكوبي اللي احنا عملناها وهنعمل منهم نست، نختار نست كده ونضغط اوكي. بعد كده هنروح على الفيديو ده ونختاره، وبعدين نروح على الافكت كنترول او نضغط ويندو ونختار الافكت كنترول لو ما كانتش عندك. وبعد كده هنروح على البلند مود او من هنا كده عند الاوباسيتي، بالبلند مود هنختار سكرين او لايتن زي ما قلنا. على كل فيديو او صورة بيتغير الموضوع وعلى حسب برضو اللي انت شايفه. مثلا هنا لايتن كويسة، نشوف سكرين بالنسبة لي افضل، انا اخليها كده سكرين. ممكن نقلل الاوباسيتي شوية لو مش عايزين التأثير يبقى باين بنسبة كبيرة، نقلله كده. بعدين هنروح برضو ناخد الفيديو التاني، الفيديو الشجر ده مثلا انا اخترته وهنحطه برضو كده، ممكن ناخد منه كذا كوبي كده مثلا. وهنروح برضو نعمل نست للفيديوهات اللي احنا عملنا لها كوبي كده، كليك يمين ونختار نست اوكي. بعد كده نروح نعمل له سكيل تو فريم سايز عشان يبقى على حجم الفيديو بتاعنا، هو كده صغير فعايزين نخليه كامل، فنضغط سكيل تو فريم سايز فكده بقى على حجم السيكونس. هنروح برضو نروح على افكت كنترول وننزل تحت نختار البلند مود نخليه سكرين او لايتن. فهنا سكرين برضو كويسة افضل من لايتن زي ما قلت على حسب الصورة. وهنغير برضو مكانه ونخليه مثلا هنا، ممكن نقلل الاوباسيتي برضو شوية بالشكل ده كده مثلا. ممكن برضو نعمل له ماسك ونعمل الماسك ده فيدر، هنختار المربع من هنا كده ونغير المكان هنا كده مثلا لغاية هنا، ونعلي الماسك فيدر من هنا كده نخليها مثلا كده. وكده بقى عندنا التأثير ده على الفيديوهات بكل سهولة. وبس كده، ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش اللي عايزين اي شرح في برامج ادوبي تسيبوها لنا في الكومنتس تحت. وفي نهايه الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك لو عجبكم الفيديو، وتشوفوا فيديوهاتنا اللي فاتت. اشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.